عسلامة جمهور النجم الرياضي الساحلي العظيم أينما كان في تونس وخارج الوطن. ديما كي تجي فكرة راهو المخ قاعد يخدم، المخ قاعد يخدم على خاطر عندنا مشكلة الوقت ويلزمنا rapidement des solutions، وعلى خاطر على قد ما نخلصوا ال dossiers هذوما على بكري، على قد ما الامور توضح، على قد ما تخلي الهيئة ولا العباد تجي تسير تكون عندها la visibilité la plus claire. قعدت نخمم في les abonnements، والحقيقة فما principe في الحياه، كي تبدا عندك مشكلة كبيرة تقسمها تولي اسهل برشا. باهي، الفكرة هذه يعني متاكد اللي هي باش تخلينا نوصل الهدف نتاعنا فيسع فيسع فيسع. شنو هي الفكرة؟ باش نطلب اليوم ماذا بيا يكون فما 300 محب، 300 محب étoiliste، يتعهد كل واحد منهم باش يوفر 50 abonnements، quel que soit le type، gradin، virage، شنو، مش مشكل، المهم يتعهد. كيفاش يتعهد؟ 300 محب مثلا من كل حومه، واحد يقول في الحومه نتاعي هذه باش نلم اني 50، لاخر الحومه الاخرى، لاخر البلاد هذيك، مثلا في القلعة مثلا يكونوا زوز، ثلاثه، je sais pas، اربعه، مش مشكله، فهمتني ولا إيه؟ المحب هذايا يعمل توا، احنا خاطر les abonnements physiques يكونوا حاضرين ان شاء الله يوم السبت القادم، السبت ولا حد القادم، باهي ولا إيه؟ من هنا ال10 ايام هذوما يمشي يدور في الحومه يقيد، مثلا يمشي لاصحابه يقيد فلان الفلاني، numéro بطاقة التعريف نتاعو باش ياخذ l'abonnement gradin، ويحطهم في ورقه. باهي، من بعد نعطيه numéro téléphone يتصل بينا. une fois جاو les abonnements physiques يكلمنا. اش نعملوا احنا؟ نعملوا حاجة سهله، نمشوا له sur place، يا اما لم الفلوس on active les abonnements sur place نعطيهم له، يا اما يلمونا ال 50 هذوما، فرصة باش نتلاقاهم على حبه directement، on leur active les abonnements directement. في بالكم كان 300 محب يتعهد 50 abonnements، راهو عندنا 15000 abonnements، ça y est يسلكوا rapidement. تقول انت اني خاطر نحب نشجع العباد باش هما ينخرطوا في الحمله، مش معناها محب نتاع l'Étoile ما يحبش ينخرط، اما نحب نزيدوا نشجعه. كل واحد من المحبين هذوما كي يلم 50 محب باش ياخذ abonnement، نعطيوه l'abonnement نتاعو gratuit ونعطيوه مريول نتاع l'Étoile gratuit يكتب فيه الاسم نتاعو وال numéro اللي يحب عليه. وبالطبيعه كان يجيب 100 abonnements ياخذ زوز abonnement ات gratuits وزوز tricot ات gratuits، يجيب 3 abonnements، 3 abonnements gratuits، 3 maillots gratuits، d'accord ولا؟ وصدقوني والله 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 كانت تعمل هذه الا ما يجي اخر جوان ورانا بعنا على الاقل 15000 abonnements على الاقل، d'accord ولا؟ بخلاف اللي باش يجيو spontanément لل local واللي باش يجيو معناها يقصوا عن طريق les cartes bancaires. بالطبيعة نهار لحد عندنا réunion، يعني قلت 300 ينجموا في réunion يحضروا 70، 80، 90، حتى اللي باش يحضروا في réunion نهار لحد ils seront concernés. ما يسالش، اي حد باش يجي يخدم l'Étoile ما يسالش، نشجعه ياخذ مريول وياخذ abonnement. donc يعيشكم، هاو باش نحط لكم numéro téléphone، ولا تعرفش كيفاش نحط numéro téléphone نتاعي éventuellement ولا نتاع معز، نحط numéro téléphone نتاع معز. يعيشكم يعيشكم، نحب من اليوم، من اللحظه هذه يبدا كل واحد فيكم intéressé ياخذ البوستير ويدور في الحومه نتاعو، اي فلان، اي فلان، اي فلان، قلت لك يكلمنا ونجيو نصوروا on active les abonnements هكا rapidement، المشكلة باش تتحل rapidement. هاي نعمل عليكم برشا، مع بعضنا اليد في اليد، مع بعضنا رجعوا l'ADN تاع l'Étoile، خاطر l'Étoile هي l'ADN، و l'Étoile تعيش بجمهورها وجمهورها هو اللي رجعها لبلاصتها.